في يورين شغال على طول. مليتس العسل، يعني اليورين فيه جلوكوز او فيه عسل او اليورين المحلل زي ما بيقولوا. تصوروا بقى مين اللي اكتشف الموضوع ده؟ اللي اكتشفه ابن سينا. هو اول واحد اكتشف. عشان تشوفوا العرب احنا عندنا السبق ازاي. اكتشفوا ان واحد عذرا بيعمل يورينيشن، فبيجي ينام على اليورين. شاف ايه الموضوع؟ طبعا النمل معناه ان هو نسبه جلوكوز عاليه قوي. ابتدى بقى يقول يعمل ايه بوينتس على الموضوع ده. بعد كده بقى جه فيهلينج بقى، وبعد كده جه لانجرهانز اللي اكتشف بقى ايه اللي بيحصل في الجسم نفسه، لان في جزر لانجرهانز اللي هي فيها البيتا سيل اللي بتعمل برودكشن للانسولين. طيب دايبيتس ميليتس، لا انا مش عارفه ده بقى، انا بعمل في البوينت. لا ما كده لا يا دكتوره بصي حضرتك، لا طلعيها كده او نزليها يعني دي اول لا انا اول سلايد ما ينفعش فوق، ما ينفعش تحت، تمام؟ ما ينفعش. طيب ده البنكرياس. هنا عندنا في البنكرياس الحقيقه هو في كذا 4 جروبس او 4 حجرات، بس هيهمنا فيهم الحجرتين اللي يهمنا قوي اللي هما الالفا سيل والبيتا سيل. طب الالفا دي بتعمل ايه؟ والبيتا دي بتعمل ايه؟ قال ان الالفا سيل دي اللي هي بتعمل سكريت للجلوكاجون، عكس البيتا سيل اللي هي بتعمل سكريت للانسولين. هل الفرق بينهم؟ في هنشوف دلوقتي. هو قال طبعا الجلوكاجون ده بيطلع الالفا لما بيقل الانسولين، بالعكس. والبيتا سيل هي المسؤوله عن الانسولين، والانسولين ده بنسميه ده عباره عن هرمون. ده بيطلع من حاجه اسمها الاندوكراين. ده ليه سموها اندوكراين؟ بالظبط، هو الرجال اللي بتعطس الاكل. طيب طبعا عندنا الالفا والبيتا والايلتس اوف لانجرهانز. ده عندنا البنكرياس اللي هو مسؤول عن اول موجود فيه البيتا سيل اللي هي بتعمل فوق لا فوق. طيب ادي البايدكس. هنا ده تشريح كده للبنكرياس، وبيوجد فين؟ هنا عند المعده. بعد كده عندي البنكرياتيك ده دايبيتيك ميليتس. ده chronic condition that is characterized by raised blood glucose level، يعني hyperglycemia. علشان كده دايبيتيك. اهو على فكره كتير قوي يقولوا مرض السكر. لا، في فرق بين مرض السكري والسكر. هو المفروض العلمي صحيح نقول عليه سكري مش سكر، لان السكر في مرض تاني اللي هو فيه سكر كاذب، في كميه سكر في اليورين بالظبط كده. طيب ايه الديفينيشن؟ It is a disturbance of carbohydrate metabolism characterized by hyperglycemia plus glucosuria with secondary disturbance of protein and fat metabolism. يعني احنا اول ما بناكل الاكل بيتحول بعد كده، اي اكل عندي بيتحول للجلوكوز. يبتدي بقى اول ما انا باكل يبتدي يعمل الارم للبنكرياس ان هو من البيتا سيل يبتدي يطلع الانسولين. يجي الانسولين ده ياخد الجلوكوز اللي هو اتحول في الاكل عندي ويبتدي يوزعه على جميع انحاء الجسم. هل بيوديه للسي ان اس؟ لان جت في الامتحان دي للطلبه. هل الانسولين من ضمن اللي هو يعني زي ما بيقول معاه المفتاح بيوصل الجلوكوز للسي ان اس؟ لا. هو بيوصل لثلاثه اورجنز معروفين قوي، هنشوفهم دلوقتي. لا ما بيعديش البلاد برين، هو بيعدي الجلوكوز بس، لكن هو ما بيعديلوش البلاد برين. دي كربوهيدرات ميتابوليزم زي ما قلنا. بعد كده بيحصل طبعا الهايبرجلايسيميا، بيزيد الجلوكوز في الدم، بيزيد الجلوكوز في اليورين، يبتدي يدي اعراض الدايبيتس.
انا بعمل البالفلتر بتبقى اسهل بكتير بصراحه. فوق يا دكتور. لا فوق. طب ما عندكمش حاجه ثانيه في ده بجد؟ لا انا مش متعوده على ده. طيب ده قيمته ايه؟ انسولين هايبر سكريشن او انسولين انسنسيتيفيتي. ايه اللي بيحصل؟ الانسان لما بياكل ويبتدي الانسولين يشتغل، المفروض في الحاله العاديه ان الانسولين خلاص خد الجلوكوز وابتدى يوزعه، يوديه في الفات، يوديه في المصل، او يخزن جزء منه في الليفر عشان يبتدي الانسان يحصل على طاقه. المشكله بقى ان في عندي حاجتين في الدايابيتس. في انسولين البيتا سيل دي ديستراكتيف، مفيش بيتا سيل خالص. البيتا سيل اللي موجوده مفيش، وبالتالي مفيش انسولين. تاني حاجه ان الانسولين ده بيروح على الريسبتورز في النوع الثاني من الدايابيتس. الريسبتورز دي هو اللي بيفتح يدخل على الخلايا، وهو اللي بياخد الجلوكوز ويدخلها الخلايا عشان تبتدي تاخد الطاقه بتاعتها. فالنوع الاولاني في الدايابيتس مفيش بيتا سيل، مفيش طبعا يبقى انسولين خالص، يبقى لازم هنا نستعيد عنه. عشان كده تايب 1 لازم ياخد انسولين. طب ليه؟ ليه اللي حصل في التايب 1 ان مفيش انسولين؟ ممكن يكون في فايرال انفكشن، اوتو اميون ديزيز بالظبط، كذا حاجه. لدرجه ان دلوقتي في الترند الحديث في العلاج بيشوفوا ان الطفل اول ما بيشوفوا الاب والام او يشوفوا الهيستوري بتاع الفاميلي يبتدوا يقولوا لو هو اوتوميون، لان هو اوتوميون يعني الجسم بيكسر نفسه او بيعتبر ان البنكرياس او البيتا سيل دي جسم غريب فيبتدي يهاجمها. فقالوا نديله اميونو سبريشن. ده من ضمن الحاجات الترند الحديث في العلاج، ان انتوا اميونو سبريشن عشان ما يبقاش زي انتيجين انتي بودي، لا يمنعوا ان مهاجمه الجسم للخلايا نفسها، فيدوا اميونو سبريشن قبل ما يبتدوا يشوفوا الطفل ده ممكن يحصل له بعد كده الدايابيتس، خصوصا في لان دايما تايب 1 بيبقى في الاطفال اكتر. ليه حاجه غريبه كمان؟ ان الطفل اللي بياخد لبن البقر كاو ميلك ممكن بتعمل انتي بودي رياكشن وتعمل دايابيتس بعد كده. هنشوفها دلوقتي. التايب 2 بقى، لان احنا عندنا كذا تايبس هنشوفهم ان ديتيلز، بس هو معلش للاسف في اللابتوب الفلاشه مركزه اكتر، بس ما جبتهاش معايا نسيتها، فقالوا لي في القطر هيتاخر فهنجيبها بكره ان شاء الله. عندي بقى التايب 2 اللي بيحصل بقى ان هو ايه؟ التايب 1 في حاجه مهمه قوي بقول بس يعني ايه؟ يعني الاعراض ظهرت، يعني اول ما الطفل اول ما عنده الدايابيتس بيبقى معروف بولياريا بوليديزيا او هكذا بوليفيشيا. لكن في تايب 2 لا، ممكن يبقى الانسان عنده السكري 10 سنين وهو ما يعرفش، غير فجأة بتحليل او حس ان هو تنميل في ايده، حس تنميل في اعصاب ايده، قال اما اروح احلل واشوف في ايه الموضوع، هيكتشف ان عنده السكري. ده المشكله في تايب 2، وخصوصا هنشوف دلوقتي مين اكتر ناس ممكن يجي لهم تايب 2، وخصوصا كمان الناس اللي بعد. عشان كده بره بعد 45 سنه ده اوبليجاتوري ان كل الناس لازم تعمل تحاليل، لازم تعمل تشوف يعني شيك اب هل في ايه، لان النوع الثاني من الدايابيتس ما بيبانش، ممكن يبقى قاعد 10 سنين يحرق في الانسان وهو مش حاسس، غير لما تبقى اعراض فجائيه هي اللي بتيجي تبين ان هو عنده دايابيتس. صح كده؟ طيب الهايبر جلايسيميا لما بيزيد السكر عندي هنا بيبقى بيعمل في الكدنيز، البنكرياس بيحصل ديكريس في الانسولين سكريشن، الكدني بيزيد الانكريز جلوكوز ري ابسوربشن، لان الجلوكوز لما بيزيد في الدم بيعمل حاجه اسمها اوزموزس، بيسحب الميه من الجسم بالاوزموزس بالضغط الاسموزي. فلما بيسحب الميه من الجسم كله، علشان كده مريض السكر بيحس بالجفاف او ان هو عطشان او ان هو يروح الحمام كتير. الضغط الاسموزي لما بيسحب الجلوكوز من الدم هيسحب الميه من الجسم، فيبتدي يحصل ان هو يروح الحمام كتير،
هتسحب الميه، هيحصل بالعطش، هيحس ان هو جعان. وجود الجلوكوز في الدم بيبقى سسبتبل للمايكرو اورجانيزم، سهل جدا، صعب جدا ان هو يحصل له هيلينج بسهوله، ممكن يتجرح، ياخد فتره طويله علشان يحصل هيلينج للجرح. اعراض كتيره جدا. فهنا دي من ضمن الحاجات اللي بتاثر فيها الماسلز، بيحصل ديكريز للجلوكوز ابتيك. عشان كده في تايب 1 لما ما بيبقاش فيه جلوكوز يبتدي يكسر في الماسلز او الفاتي تيشو. عشان كده نلاحظ ان هو بيخس، لان بيحصل ويت لوس، لان هو عايز ياخد طاقه مش لاقي طاقه، فبيعمل يبتدي يكسر في الفاتس الموجوده في تايب 1 او في المصل، فيحصل لما بيكسر في الفات بقى المشكله تكسير الفات يعمل حاجه اللي هي زي ما بيقولوا الكيتون باتس، لان الفاتس دي لما بنحللها فاتي اسيد بتعمل الكيتون باتس. فالكيتون باتس دي من اخطر ما يمكن في التايب 1. عشان كده التايب 1 لما ما بيتعالجش اول ما بيحصل له اغماء اللي هو الكيتو اسيدوزيس، يبتدي اول كاركتر ليه لما بيجي عند بقه بنشم ريحه الاسيتون او ريحه التفاح المعقد، ويبقى عنده كشمر يعني بريس، عامل لانه في ثاني اكسيد كربون كتير، اسيدوزيس كتيره، فعايز يعوضها بالبايكربونات، فيبتدي حتى بيبقى نفسه عامل زي الحصان، زي كشمرز هاوس، يعني بيبقى نفسه متقطع قوي، بيبقى بيحصل نوزيا، بيحصل فوميتنج، وبيحصل كومبليكيشنز عاليه قوي هنقولها بالتفصيل. طيب الريجوليشن اوف بلازما جلوكوز ليفل. بلازما جلوكوز احنا قلنا بالانسولين. الانسولين لما بيزيد، لما بيحصل الاكل بياخد الانسولين جلوكوز. طيب لما ما بيبقاش فيه انسولين، مين الكاونتر ريجوليتوري هرمونز اللي عكس الانسولين؟ لما الانسولين بيقل، ودي اللي هنقولها ملحوظه مهمه جدا، يمكن مش هتقروها لان انا عضو في منظمه الصحه العالميه، في ابحاث مخصصه قوي خصوصا الناس اللي لما بيكون عندهم سكري وقبل ما يروحوا يناموا. لو تعرفوا حد في العيله، لان مفيش حد في اي عيله دلوقتي ما عندوش مرض الدايبيتس، بيحصل بقى ايه؟ لما الانسولين بيقل بيبقى عكسهم في 4 هرمونات: الجلوكاجون والابنفرين والكورتيزول والجروس هرمون. ده اول ما الجلوكوز الانسولين يقل دول يزيدوا، يعني دول عكس الانسولين: الجلوكاجون والابنفرين والكورتيزول والجروس هرمون. علشان كده ملحوظه ان الواحد لما بيجي المريض السكري لما يجي ينام وما خد كميه زياده من الانسولين او ما اكلش كويس، فبيحصل واثناء النوم هايبوجلايسيميا، او تلاقوه قبل ما يدخل ينام متنرفز، مش طايق حد، نيرفس جدا، تريجرز عنده يعني مش طبيعي. فاول ما بيبقى احس في الحاجات دي فيه، ابتدي اقول في الارم هنا، لازم الساعه 3 بالليل اقوم اصحيه. ليه؟ اللي بيحصل بقى ايه؟ ان هو خد الانسولين زياده فقلل الجلوكوز، حصل هايبوجلايسيميا. يجي بقى ما بيحصل هايبوجلايسيميا في بقى العكس بقى الهايبوجلايسيميا، اللي هم الهرمونز دي تبتدي تشتغل علشان تحافظ على كميه الجلوكوز، تعلي الجلوكوز، تجيب من الكبد الجلايكوجين، تكسره جلايكوجينوليسيس علشان يديني الجلوكوز، يبتدي الابنفرين يزيد، يبتدي الكورتيزول الجروس هرمون، فبتدي بتزود الجلوكوز في الدم. بس فوس مش حقيقي. يجي في الصبح يقيس السكر بتاعه يلاقيه عالي نتيجه مين؟ نتيجه الريجوليتنج هرمونز دي اللي علت الجلوكوز في الدم، مش نتيجه ان هو عنده الانسولين قليل، لا، ده نتيجه الهرمونز دي. يروح يديله الدواء علشان يقلل، فيروح جايبه له تحصل له غيبوبه سكر. فدي بتبقى من الحاجات اللي هي نوكتوريا، اللي هي بنقول عليها اللي في الليل بالذات قبل ما المريض ينام لازم اروح اعمل شيك اب، اشوف هو الانسولين خده واحلل الجلوكوز عنده، والساعه 3 اصحيه، لاني اخاف قوي ان هو في الفتره دي ان هو حصل له
اوريدي هايبوجلايسيميا فبتتعوض عشان تزود الجلوكوز، يبتدي بقى الريجوليتنج هرمون زي الكاونتر ريجوليتنج هرمون هي اللي تشتغل اثناء الليل فتعلي كميه الجلوكوز وهو اوريدي عنده هايبوجلايسيميا، لكن تديني فولس هايبرجلايسيميا. يجي الصبح بقى لا ده هايبرجلايسيميا يديله انسولين زياده تروح تعمل له سيفير هايبوجلايسيميك ويدخل في كوما. هنا ده البادي فانكشن نورمال، ده هو بس هو بيعيد نفس الكلام اللي قلناه بس بالديتيلز. يعني food is converted to glucose before it is used by the blood and body as مصدر للطاقه. هو خد هنا جزء من البنكرياس وابتدى يكبره ويبتدي يقول دي اللي هي بيتا سيل وكل جزء فيه بيحصل فيه ايه. ده كله برضه شرح اللي قلناه. هنا زي ما قلنا ادي الكي بتاع الانسولين زي ما هو مفتاح بيفتح، هو اللي بيفتح الخلايا وبيخلي الخلايا تدخل في تخلي الجلوكوز ياخد الجلوكوز من الدم ويخبط على الخليه افتحي علشان ادخل ليك الجلوكوز. علشان كده مريض الدايبيتس يا اما عنده مفيش بيتا سيل يا مفيش انسولين، يا اما في انسولين موجود بس في ريزيستنس في الخلايا او الريسبتورز مفيش، اللي هو عامل زي المأذون هو يجوز الخليه مع الجلوكوز مفيش، دي تبقى المشكله فيحصل هايبر انسولين. طيب فهنا بيقول it plays a role in all forms of diabetes mellitus. It regulates uptake of glucose from the bloodstream into every muscles and fat cells. ده عمل الانسولين but not into the cell of central nervous system اللي انا قلت عليها دلوقتي. Deficiency of insulin or insensitivity of its receptors cause diabetes mellitus. هنا زي ما قلنا اللي هي حته نفس الكلام، هو معلش هنا دي على اللابتوب لكن في الفلاشه كانت متركزه شويه في سلايدز استخدمت سلايدز اتحطت. ده ريجوليشن اوف بلاد جلوكوز، ده البلاد فيسلز عندي لما بيكون هاي بلاد جلوكوز ده جاي من البنكرياس بيدخل يديني هاير في الماسلز في الاديبوز تيشو بيزود الجلوكوز ابتيك وبيزود الجلوكوز ستورج وبعد كده هنا بيقلل في الليفر. طيب الكربوهيدرات ميتابوليزم ده برضه ان هو بيتحول لنفس اللي قلناه قبل كده. CNS use glucose as its primary energy source. This is independent of insulin. هو زي CNS بيقول بقى ازاي يعني ازاي ده الكبس سايكل بقى، دي عايزه شرح بقى بتاعت البوينت بقى اشرحها لك بقى في المحاضره الثانيه. دي عايزه بقى ازاي بالاي تي بي والادرينالين ازاي الرايبوسفيت والحاجات بتاعت البوينت عشان اوريك ان هي دخلت في الانرجي ازاي من غير ما تعدي الانسولين هو بيكون الانرجي. طبعا جلوكوز is taken by the muscle to produce energy، ده محتاج انسولين. جلوكوز is stored in liver as glycogen، عشان كده لما بيقل الجلوكوز يبتدي الكبد يكسر الجلايكوجين علشان يدي جلوكوز ويعوض. Insulin is produced and stored by the beta cell of pancreas. كده كله معلش بعيد تاني. في كمان حته بوست برانديا اللي هي دي من الحاجات اللي هتبتدي تعالج الدايبيتس اللي هي بوست برانديا والفاستنج. ومين الدراجز اللي بتشتغل على الاثنين؟ ومين الدراجز اللي بتشتغل على واحده فيهم؟ بوست برانديا اللي هي بعد الاكل لغايه 4 ساعات. الفاستنج اللي هو ما اكلش حاجه ونشوف الجلوكوز قد ايه عنده. البوست برانديا بعد ما بياكل بتقيس له الجلوكوز عنده قد ايه، لان دي من حاجات التيستس بتاعه الجلوكوز او الدايبيتس. هنا insulin action ده post prandial glucose metabolism. After food is ingested, blood glucose concentration rise and stimulate insulin release. Insulin action بيعمل ايه؟ بياخد uptake by tissue، بيعمل lipid synthesis وينهبت fatty acid breakdown to ketone bodies. ketone bodies دي اللي محطوطه في type 1 لانه ما عندوش انسولين، فبالتالي الفاتي اسيد بتتكسر وعلشان تطلع طاقه فبتضطر تعمل تكسير للفاتي اسيد، ومن ضمن الحاجات لما بتكسرها اللي هي كيتون بوديز. بروموتس بروتين سينثيسيس طبعا. ده الكربوهيدرات
لما ناكل اللي هو بوست برانديان. لكن في الفاستنج نفس الحكايه. في الفاستنج هرمونز ذات بروموت ان انكريز ان بلاد جلوكوز ار ريليز، اللي هم دول ان احنا قلنا لما الانسولين يقل او الجلوكوز يبتدوا دول يشتغلوا عشان يجيبوا شويه جلوكوز يقدر الجسم يتعايش بيه. كلمه جلوكو نيوجينيسيس يعني ايه؟ تصنيع جلوكوز تصنيع من نون كربوهيدرات، من اي حاجه غير الكربوهيدرات، اللي هي عمليه الجلوكونيوجينيسيس اللي هي بتصنع اي جلوكوز من لا كربوهيدرات، مش من الاكل، ممكن من الفات من الماسلز، من اي حاجه غير الكربوهيدرات. طيب ايه انواع بقى الدايبيتس ميليتس؟ قال لي في تايب 1، في تايب 2، في حاجه اسمها لادا، وفي حاجه اسمها مودي، وفي اللي هي جيستيشنال دايبيتس اللي هو سكر الحمل. ايه الفرق بين كل واحد فيهم؟ وايه معنى لادا؟ لان دول اللي هيبقوا فيري امبورتنت في عمليه قد ايه؟ او عمليه الدايجنوزس او عمليه التريتمنت، او لما باجي اعمل حاجه اسمها سكرين. في الاول سكرين، بعد كده دايجنوزس، وبعد كده ابتدي اعمل تريتمنت على اساس اشوف التايب بتاع الدايبيتس. ادي تايب 1 اللي احنا قلنا عليه خلاص ده ما عندوش انسولين خالص ولازم ياخد انسولين من بره، ده معروف ان هو فيه ديستراكشن للانسولين. طيب الانسولين ده جاي منين؟ طبعا ميكانيزم كبير قوي في الجسم. المهم ان هو بيبقى ايه؟ في بري برو انسولين، وبعد كده بيتحول لبرو انسولين، بعد كده بيتحول للسي بيبتايد. ايوه اندوجينوس ولا لا؟ فهي من ضمن الحاجات المهمه جدا السي بيبتايد اللي هي بتقول لي ان كان في انسولين موجود. فعلشان كده من ضمن الحاجات الاناليسيس بتاعت الدايبيتس بشوف السي بيبتايد. دي من ضمن الحاجات غير الفاستنج اللي هو الجلوكوز توليرانس والحاجات دي. السي بيبتايد دي لما بتكون بوزيتيف معنى كده ان في انسولين، لانه كان في بري برو وتحول لبرو وبعدين تحول لسي بيبتايد. يبقى معنى كده لما بتكون السي بيبتايد بوزيتيف معنى كده ان هنا في انسولين. يبقى كده بتقول لي ما فيش تايب 1، لان تايب 1 ما عندوش انسولين، فبالتالي السي بيبتايد المفروض هتبقى نيجاتيف لما اجي اعمل الاناليسيس بتاعتها، لان اوريدي ما فيش انسولين. مين اللي هيطلع السي بيبتايد اذا ما كانش في انسولين؟ ده تايب 1 بس، ده بالزاويه. نيجي تايب 2. تايب 2 فيه انسولين، بالعكس في انسولين زياده كمان، بس المشكله عندي ان الريسبتور فيها ريزيستنس. عشان كده الدكتور الشاطر لما بيروح لمريض عنده دايبيتس ويشوف عنده كرش، اول حاجه ما يديلوش علاج، لان لايف ستايل نون فارماكولوجيكال تريتمنت، لانه لازم يقول له روح اعمل لي اكسرسايز وخس، لان لما بتخس لان الفات تيشو عشان كده حتى الحامل بالاضافه للهرمون البروجسترون اللي بيعمل ريزيستنس للانسولين، برضه لاحظوا ان هي في الاخر شهور الحمل بيجيلها دايما سكر الحمل في اخر شهور الحمل لحاجتين. اول حاجه ان هرمون البروجسترون بيشتغل، والهرمون البروجسترون ده بيعمل ريزيستنس للانسولين، ما بيخليش، بيبقى الخلايا الريسبتور مش فاتحه للانسولين، مش عايزه تدخل الانسولين دخل الجلوكوز، بتبقى هاي ريزيستنس للانسولين نتيجه الهرمون بتاع البروجسترون. تاني حاجه ان بطنها بتكبر. نعم بالظبط. انا كمان عندي بنكريات، وفي نفس الوقت الفاتي تيشو بتاعتها بتبقى بتزيد، فبيبقى بالريزيستنس اعلى. فعشان كده الانسان اللي هو بيبقى كرش اول ما يروح للدكتور قبل ما يديله ميتفورمين او يديله وات ايفر او يشوف له التحاليل يقول له 3 شهور خس واعمل رياضه وتعليم. على فكره في ناس كتير بيرجعوا للنورمال، يعني في ناس كتير جدا بيبقى عندهم الجلوكوز عالي، لان هو الريزيستنس ده بيجي نتيجه يا اما اوبيز واحد تخين، يا اما ستريس. الاستريس النفسي بيبقى برضه عامل كبير قوي، ان هو تحت ان هو يقول لك ده زعل وجاله السكر
عشان لسه شايفين من شويه الابنفرين ستريس يعني برافو عليك. الابنفرين بيزود جلوكوز. برافو عليك، برافو عليك، تمام، دي لسه أقول. فهنا فعلا من ضمن الكاونتر ريجوليتنج هرمون اللي هو الابنفرين. فالابنفرين لما بيكون الواحد اندر ستريس فبيزيد الجلوكوز عنده، فبيبقى فوز. هو لو هدي وعمل رياضه وعمل دايت ممكن يرجع نورمال جدا، لانه بمجرد ما بياخد الدواء لازم يستمر عليه، لان الدايبيتس ده كرونيك، فلازم الدكتور وهو بيعالج بيحاسب كويس قوي.